السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعين قناة بالحاج ايكونوميست. تنتمنى من الله أنكم تكونوا على خير إن شاء الله. ما زلنا في سلسلة شروحات الضريبة على الشركات أو ما يعرف بلياس. هذا فيديو رقم 3 غادي نشوفوا فيه إن شاء الله التريتمون ديال لي برودوي. غنشوفوا شنو هما إن شاء الله لي برودوي امبوزابل، يعني شنو هما هادوك لي برودوي اللي هما خاضعين للضريبة على الشركات، يعني لي زيلمون ديال لا كلاس 7 اللي هما خاضعين لهاد الضريبة. ولكن قبل ما ندوزو لهاد الفيديو إن شاء الله غادي نشوفوا تذكير سريع بالفيديو رقم 2. يعني في الفيديو الماضي كنا شفنا لو شون دابليكاسيون ديال الياس، يعني شفنا شنو هما دوك الاشخاص اللي تتطبق عليهم الياس، يعني شكون هما الاشخاص المعنويين اللي تتطبق عليهم الضريبه على الشركات. قلنا بانهم كاينين ثلاثه الانواع. كاينين الاشخاص المعنويين اللي هما خاضعين خاضعين لهذه الضريبه، يعني مجبرين انهم يكونوا خاضعين لهذه الضريبه. وشفنا الاشخاص اللي هما يقدروا يخضعوا لهذه الضريبه باغ اوبسيون، يعني باغ شوا، يعني بالاختيار ديالهم. وشفنا الاشخاص اللي هما خارج المجال ديال التطبيق ديال هذا الياس، يعني اوغ شون دابليكاسيون ديال الياس. وشفنا الاشخاص اللي هما اكزونيري من هذه الضريبه، يعني الاشخاص اللي هما معفيين من هذه الضريبه هذه. في هذا الفيديو رقم 3 ان شاء الله غادي نطريطيو لا بارتي ديال لي برودوي، يعني لي زيلمون ديال لا كلاس 7. ولكن غادي نشوفوا شنو هما لي برودوي اللي هما امبوزابل، يعني لي برودوي اللي هما خاضعين لهذه الضريبه على الشركات. نبداو على بركه الله. هذه لا دوزيام بارتي من هاد السلسله هذه. غادي نشوفوا فيها ان شاء الله التريتمون ديال لي برودوي، يعني لي زيلمون ديال لا كلاس 7. قبل ما ندوزو نطريطيو لي برودوي بغيت نوريكم واحد لو شيما، واحد لو شومان، واحد الطريق كيفاش انكم دوزو من لو ريزولتا كونطابل لو ريزولتا فيسكال نيت، يعني لو باساج من لو ريزولتا كونطابل لو ريزولتا فيسكال نيت. وكنا قلنا في الفيديو رقم 1 بان لو ريزولتا فيسكال نيت، يعني في الانتروداكسيون ديال الياس قلنا بان لو ريزولتا فيسكال نيت راه هي لا باز امبوزابل، هي هذيك لاسيت ولا هذاك ليليمون اللي غادي نعتمد عليه باش انني نديتيرميني الياس ديالي. يعني راه ماشي لو ريزولتا كونطابل اللي غادي نتبازا عليها باش نديتيرميني الياس. حنا تعرفوا بان لا ديفيرونس اونتر لا سوم ديال لي برودوي اي لي شارج تعطينا ريزولتا كونطابل. يعني فاش ندير لي برودوي كورون بلس لي برودوي نو كورون موان لي شارج كورون اي لي شارج نو كورون تعطيني واحد لو ريزولتا كونطابل. دابا هاد لو ريزولتا كونطابل تقدر تكون بوزيتيف ولا نيجاتيف، يعني اما تقدر تكون ديفيسيت ولا بينيفيس. كيلكو سوا كيما بغات تكون، يا اما بينيفيس ولا ديفيسيت، خصني نكمل لو شومان ديالي، خصني نكمل الطريق ديال الحساب ديالي باش نوصل للريزولتا فيسكال نيت. كيلكو سوا لو ريزولتا اتونسيون، ردوا الانتباه، عطيو الانتباه أكثر لهاد لو ريزولتا هادي. كيما بغات تكون، يا بوزيتيف يا نيجاتيف، خصني نكمل لو شومان ديالي. دابا فاش نديتيرميني لو ريزولتا كونطابل ديالي تنحطها ابار، تندير لي ديدكسيون. شنو هما لي ديدكسيون؟ هما دوك الحوايج اللي غادي نقصهم، هما دوك لي زوبيراسيون، هما دوك لي زيليمون، هما دوك لي مونطون، هما دوك المبالغ الماليه اللي غادي نقصها من الريزولتا كونطابل. شنو تنقص؟ تنقص لي شارج ديدكتيبل نو كونطابيليزي، يعني هادوك لي شارج اللي عندنا الحق نقصوهم ولكن لو كونطابل ما خداهمش اون كونسيديراسيون باش انه يديتيرميني لنا الريزولتا كونطابل. هادوك لي شارج اللي هما عندنا الحق نقصوهم وما تكونطابيليزاوش، عندك الحق نقصهم هاد الريزولتا كونطابل. تنقص عاوتاني لي برودوي كونطابيليزي نو امبوزابل، يعني هادوك لي برودوي اللي الكونطابل دوزهم في الريزولتا كونطابل وغادي يكونوا خاضعين للامبو سور لا سوسيتي، ولكن هما فاش جينا نديرو هاد الباساج لقيناهم بانهم ما خاضعينش، يعني خصهم يتنقصوا باش ما يخضعوش للضريبه على الشركات. يعني كونطابل باغ ايرور دوزهم باغمي لي زيلمون ديال الكلاسات، الوغ كو هما راه ماشي امبوزابل، يعني خصهم يتنقصوا. هادو هما لي دو زيليمون تيتنقصوا، اما تنقص لي شارج ديدكتيبل نون كونطابيليزي، ولا تنقص لي برودوي كونطابيليزي نون امبوزابل. ندوزو دابا لي ريانتيغاسيون، داكشي اللي خصو يتزاد على هاد الريزولتا كونطابل. شنو تنزيد لي شارج نون ديدكتيبل، يعني هادوك لي شارج اللي هما الكونطابل اعتبرهم دي شارج ولكن هما ما عندوش الحق ينقصهم. هادوك لي شارج اللي ما عندوش الحق ينقصهم من لي برودوي غادي ندير لهم لا ريانتيغاسيون، تناجوتيهم، تنعاود نردهم للريزولتا كونطابل، حقاش غيكونوا تنقصوا في الريزولتا كونطابل. انا لا، تنعاود نردهم حقاش ما عندوش الحق ينقصهم. وتنعاود ناجوتي شكون؟ تناجوتي لي برودوي امبوزابل نون كونطابيليزي، يعني هادوك لي برودوي، هادوك لي زيلمون ديال لا كلاس 7 اللي الكونطابل نسا ما جادهمش، ما خداهمش اون كونسيديراسيون باش انه ديتيرميني الريزولتا كونطابل. هادوك لي برودوي تناجوتيهم، تنعاود نردهم للريزولتا كونطابل باش انني نطبق عليهم الياس من بعد. هادو هما لي دو تيب ديال ريانتيغاسيون. تنريانتيغري لي شارج نون ديدكتيبل اي لي برودوي امبوزابل نون كونطابيليزي. بالنسبه لي زوبيراسيون، يعني هادوك لي برودوي اي لي شارج كي ريسبكت توت لي نورم يعني فيسكال، راه هادو تنقولو غيان سينيالي اوكين ايريغولاريتي، يعني كيحترموا جميع المعايير باش انهم يكونوا دي برودوي امبوزابل ولا يكونوا دي شارج اللي هما ديدكتيبل.
فاش ندير هاد لي زوبيراسيون ديال لي ديدكسيون لي ريانتيغراسيون تيعطيوني واحد لو ريزولتا فيسكال بروت، يعني ريزولتا كونطابل كيل كو سوا بوزيتيف ولا نيجاتيف موان لا سوم دي ديدكسيون بلس لا سوم ديال لي ريانتيغراسيون تعطيني واحد لو ريزولتا فيسكال اللي هي بروت، وهاد الريزولتا فيسكال بروت تقدر تكون بوزيتيف عاوتاني ولا نيجاتيف. من بعدا تنقص لو غوبور ديفيسيتير، هاد لو غوبور ديفيسيتير غير تنعطيكم دابا واحد الرؤية بحال تنسبقوا الأحداث، لحقاش راه مازال إن شاء الله هادشي كامل غادي نتريطيوه في الفيديوهات الجايين، ولكن خصكم ضروري تعرفوا هاد لو باساج هذا باش ما تلقاوش المشكل من بعد إن شاء الله، تكون عندكم واحد لا فيزيون إن شاء الله اللي هي مسبقة على الموديل. بالنسبة لهاد لو غوبور ديفيسيتير، هاد لو غوبور ديفيسيتير هو هذاك لي ديفيسيت هذيك النتيجة السلبية اللي كانت ديال السنوات الماضية، ولكن لادمينستراسيون فيسكال تتقول لك بأن ما عندكش الحق تنقص أكثر من 4 ديال لي زيكزيرسيس، يعني فاش دوز 4 على هذاك لو ديفيسيت تيولي نون ديدكتيبل، ما عندكش الحق تنقصو، يعني عندك كل اكزرسيس عندك 4 سنين باش انك كل لو ديفيسيت ديال كل اكزرسيس عندك الحق انك 4 سنين باش تنقصو، الا دازت عليه 4 سنين ما تيبقاش عندك الحق انه يتنقص. بالنسبة لي زامورتيسمون ديفيري، هاد لي زامورتيسمون ديفيري راه بارفوا تيتسموا امورتيسمون ديفيري ولا تيتسموا ديفيسيت اور امورتيسمون، هذا تيتسمى روبو ديفيسيتير ولا ديفيسيت اور امورتيسمون، يعني هاد الديفيسيت ما فيهش لامورتيسمون، داكشي باش حنا درنا لامورتيسمون ديفيري. هاد لامورتيسمون ديفيري شنو هو؟ هاد لامورتيسمون ديفيري هما دوك لي زامورتيسمون اللي كاينين في هاد لو ديفيسيت، يعني شنو هو لو ديفيسيت؟ هو هاديك لابارتي ديال لي شارج تكون كبيرة على لابارتي ديال لي برودوي، وفي لي شارج حنا تنعرفو كاينين لي زامورتيسمون، لي زامورتيسمون راه كاينين في لي شارج، ولكن بويسك انه ديفيسيت، بويسك ان الريزولتا هاد لو روبور ديفيسيتير عندك الحق في 4 سنين تحيدو، يعني 4 اكزرسيس الا فات 4 اكزرسيس ما تيبقاش يتنقص، راه كتضيع حتى في لي زامورتيسمون. على داكشي باش حنا حيدنا لي زامورتيسمون، تيحيدوا لي زامورتيسمون هاد لو روبور ديفيسيتير وداروا بوحديتهم، لحقاش لي زامورتيسمون ديفيري ما عندهمش واحد الاجل باش انهم يتنقصوا، تيبقاو غاديين مع لونتربريز تيتسوبريماو كاملين ولا تيتابسورباو كاملين، ماشي بحال لو روبور ديفيسيتير عندها فقط 4 اكزرسيس، الا ما هذاك لو روبور ديفيسيتير الا ما تابسورباش في 4 اكزرسيس صافي تضيع فيه لونتربريز. باغ كونطخ لي زامورتيسمون نو، ما كاينش واحد لا ليميت ديال لو طون. هذيك الريزولتا فيسكال دابا بروت فاش تنقص منها لو روبور ديفيسيتير وتنقص منها لامورتيسمون ديفيري تنخرج في لو ريزولتا فيسكال نيت، يعني تخرج في لا باز امبوزابل ديالي ولا هذيك لاسيات ولا هذاك ليليمون ولا هذاك القاعده اللي غادي نعتمد عليها باش نديتيرميني الياس، وحتى هي راه تكون بوزيتيف ولا نيجاتيف. كانت بوزيتيف تندوز نحسب الياس ديالي، كانت نيجاتيف ما تنحسبش الياس، تنحسب واحد لا فورم واحده اخرى ديال لامبو تتسمى لا سي ام، لا كوتيزاسيون مينيمال، ان شاء الله اللي غادي نشوفوها في الفيديو الجاي ان شاء الله. هذا واحد الريزومي شامل، واحد التلخيص شامل كاع الموديل. حاولوا ان شاء الله انكم تضبطوه مزيان، لحقاش الا ضبطتي مزيان هذا لو شيما راك تقريبا قطعتي واحد 20% ولا 30% من الموديل. نشوفوا دابا لي برودوي امبوزابل. لي برودوي امبوزابل سولون لارتيكل 9 من المدونة العامة ديال الضرائب ديال 2021. فاش تنقولوا لي برودوي كونطابيليزي سون نون امبوزابل، يعني دي برودوي اللي هما كونطابيليزاهم دازو في لا كونطابيليتي ولكن ما خاضعينش للضريبة على الشركات، هادو تنديروا لهم اديدوير تنقصوهم، يعني تنقصوهم من لي ريزولتا كونطابل. فاش تلقاو لي برودوي كونطابيليزي يعني دازو في الكونطابيليتي ديالنا ولكن سون امبوزابل، هادو راهم دازو في لا كونطابيليتي كاينين في هادوك لي ريزولتا كونطابل ولكن راهم امبوزابل، هادو تنقولوا لهم غيان سينيالي اوكان ايريغولاريتي، ما تنهضروش معاهم تنخليهم هاكوك لحقاش ils respectent toutes les normes. فاش تلقاو واحد لو برودوي نون كونطابيليزي يعني برودوي في بارتي ديال لي زيلمون ديال الكاسات ولكن ما دايرش في لا كونطابيليتي، هذا و امبوزابل، اذا كان خصو يكون امبوزابل تنديروا له غيانتيغري، تنعاودو غيانتيغريوه في هذيك الريزولتا باش انه يولي امبوزابل للياس. فاش تلقاو عاوتاني دي برودوي اللي هما نون كونطابيليزي يعني ما دازوش في لا كونطابيليتي ديالنا، ما كاينينش في الريزولتا كونطابل ولكن إنه نون امبوزابل يعني ما خاضعينش للضريبة على الشركات، يعني هما ما تكونطابيليزاوش وما خاضعينش على الضريبة على الشركات، يعني واخا انا نعاود واخا هو راه ما تصحوش لي زيغور كونطابل، واخا انت كاع واخا تعاود تردهم اون كونطابيليتي راك عاود تنقصهم، يعني سي با لابين انني نعاود نزيدهم ونعاود نقصهم من بعد، يعني تتخليهم هاك تقول غيان سينيالي بويسك انهم اي سون نون امبوزابل، يعني راه ما عندهم حتى شي انسيدونس، ما عندهم حتى شي تاثير على الريزولتا من بعد لحقاش غادي تنقص. بالنسبة لي برودوي كورون تلقاو أول إليمون هما لي برودوي ديال ليكسبلوطاسيون خاصة لو شيفر دافير. بالنسبة لو شيفر دافير كومبخون لي روسيت إي لي كريونس أكيز، تنسطرو على لو مو أكيز يعني تسلمو سو رابورت أو برودوي ليفري كار إل امباكت لو ستوك فاكتوري أو نو،
et aux services rendus facturés au nom et les travaux immobiliers réalisés facturés au nom. هنا شفتو راني درت اونغرا واحد لي مو وحاولت ندير لهم اونغرا باش أنني ننتبه ديال الانتباه ليكم. بالنسبة للشيفر دافير يعني فاش تكون هذاك لي برودوي تيكونوا ليفغي، فاش تيكون لي برودوي ليفغي صافي يعني وصل لا ديستيناسيون ديالو، راه هنا هذاك لو برودوي تيولي امبوزابل، يعني حتى تدار لا ليفغيزون وتيسني هذاك لو كليون على هذاك لو بون ديال لو ليفغيزون بأنه راه تسلم هذاك لي برودوي، راه هنا تيولي هذاك لو برودوي يلي امبوزابل. دابا المشكل تيوقع هو فاش تكون هاد لا ليفغيزون تاخذ واحد المده طويله بحال الناس اللي تيديروا ليكسبور، يعني خصها توصل لو برودوي لهذاك لو كليون ويسني على لو بون دو ليفريزون عاد تيتولي عاد تيولي برودوي امبوزابل. وخاصه هذا المشكل هذا تيقدر يوقع في الاخر العام فاش تكون لونتربريز قرب لو 31 ديسمبر ودارت هاد لافونت هادي. الا دارت هاد لافونت هادي راه ما تتولي هاد لافونت هادي راه ما تتكون امبوزابل، واخا يفوت 31 ديسمبر مثلا دارت ليفريزون حتى 3 ولا 4 3 ولا حتى نهار الثالث ولا نهار الرابع من جونفي، هذا لو برودوي هذا راه امبوزابل للعام الاخر، ماشي العام اللي دازت فيه لوبيراسيون، لا راه اللي امبوزابل للعام الاخر. لحقاش هنا في الكود في هذا الكود جينيرال دي زامبو تركزوا على لا ليفغيزون اللي هو اللي امبوزابل، ماشي فاش دارت لوبيراسيون. بالنسبة عاوتاني لي سيرفيس عاوتاني حتى تدار هذاك تأدي الشركة هذاك لو سيرفيس، بحال دابا لو كونطابل مثلا يدير واحد لوديت في واحد الشركة حتى تيقدم هذاك لوديت ديالو وكاع لي رابور ديالو وداكشي، عاد تيولي هذاك لو برودوي اللي امبوزابل، يعني حتى تيعطينا حتى تيكمل لو سيرفيس ديالو تيثنيو عليه بأن هذاك السيرفيس اللي اديكوا كما اتفقوا عليه، عاد تيولي هذاك لو برودوي امبوزابل. بالنسبة لي طرافو إيموبيليير لي طرافو إيموبيليير رياليزي حتى ترياليزا هاديك لي طرافو يعني حتى تيدارو هادوك الأشغال حتى تدار عاد تتولي امبوزابل، يعني إلا ما دارتش كاملة راه ماشي امبوزابل واخا تكون فاكتوري، سواء كانت فاكتوري لأنه يعني كاينة لا فاكتور وكاين كلشي، ولكن هادوك الطرافو مازال ما تسالاوش ماشي أشوفي مازال ما تسالاو، يعني إلا ما كانوا مازال ما تسالاوش راه ماشي امبوزابل، نهار اللي تيتسالاو صافي وتيشوفوهم تيفيريفيو بأنه راه داكشي اتفقوا عليه في الكايي شارج داكشي هو هداك، راه صافي ديك الساعة تيوليو هاد لي برودوي هاد لي طرافو إيموبيليير رياليزي تيوليو ديك الساعة امبوزابل. متنركزوش على لا فاكتور فوقاش دارت، لا بالنسبة لي برودوي تنركزو على لا ليفغيزون، وبالنسبة لي طرافو تنركزو على فوقاش ترياليزاو، وبالنسبة لي سيرفيس فوقاش تأداو. بالنسبة لي فارياسيون دو ستوك ديال لي برودوي، لي فارياسيون دو ستوك برودوي لي برودوي سون ايفالوي او كود روفيان، يعني فاش تنبغي ندير ليفالواسيون ديال الستوك ديال لي برودوي، هاد لي برودوي تندير لهم ليفالواسيون التقييم ديالهم تنديرو بهذاك لو كود روفيان، وحنا تنعرفو بأن لو كود روفيان هو هذيك لا سوم ديال لي شارج سيبورتي بار لونتربريز بور فابريكي هاد لو برودوي. فاش تنقولو يعني برودوي يعني راه لونتربريز بيان سور اوتوماتيكمون راه برودوي اندستريال، يعني هذوك الكود روفيان يعني هذاك الثمن باش طاح ليا هاد لو برودوي هذا الثمن باش طاح ليا البرودوي هو باش نيفوليوي لي ستوك ديالنا. ومازال غادي نشوفو ان شاء الله واحد التريطمون على هاد لي كود روفيان. لي زوموبيليزاسيون برودوي بار لونتربريز بور إل ميم، حتى هما هاد لي زوموبيليزاسيون اللي لونتربريز هي اللي تدير لهم لا برودكسيون باش انها تخدم بهم هي، راه تيتيفاليو او كود روفيان ديالهم، يعني بشحال تقاموا على الشركة بشحال تقاموا على الشركة تيتامبوزاو بشحال تقاموا على الشركة ما تيتامبوزا بشي كو واحد آخر ولا بشي بخي واحد آخر، لا تيتامبوزاو افيك لو كود روفيان لا هما ولا لي ستوك. بالنسبة لي سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون تيتامبوزاو الوغ مونطو اوغ تاكس ماشي تي تي سي، يعني لا سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون لقيتوها تي تي سي غتقبطها ودردها اوغ تاكس، بيان سور خصك لوطو ديال التي في حقاش سون امبوزابل الوغ مونطو اوغ تاكس. بالنسبة لي reprise d'exploitation et transfert des charges حتى هما ils sont imposables. Les autres produits d'exploitation تلقاو فيها لي jetons de présence reçus bien sûr reçus، فاش تلقى reçu يعني راهم دي برودوي ولا كانوا فيرسي راهم دي شارج، يعني هنا عندنا لو مو reçu يعني راه دي برودوي، هادو أتعاب واحد المجموعة واحد المصاريف ولا دي سوم دارجون اللي هنا reçu يعني تتسلمهم للونتربريز، بيان سور تتكون ممبر فواحد لو كونساي دادمينستراسيون فواحد الكونساي واحد المجلس ديال الإدارة ديال واحد الشركة، فاش بعد ما تيعقدوا واحد الجمع عام اوردينير اللي هو عادي، لوغ مونطون اي ان برانسيب كالكولي اون فونكسيون دو لاسيدويتي او رينو اوكول اي اسيست. الا شفتو هنا كاين لو مو بريزونس، يعني هاد الاتعاب ديال لا بريزونس، يعني لا بريزونس في هذاك لاسومبلي اللي هو جينيرال اوردينير، يعني الاتعاب التعويض على هذوك الاتعاب
باش أن الإنسان حضر وداك الشيء، باش أنه يديروا هذاك لاسومبلي جينيرال أوردينير، تيتسلموا واحد تيقبطوا واحد لي جوطون دو بريزونس. هاد لي جوطون دو بريزونس اللي قبطتهم الشركة راه ils sont imposables sont assimilés fiscalement au salaire donc ils sont fiscalement imposables. يعني راه بحال دي صالير تيقبطوا على دوك الأتعاب على داك التنقل ديالهم باش أنهم جاو يحضروا هذاك لاسومبلي جينيرال أوردينير. راه تيكونوا سوا فيرسي سوا غوسو. إلا كانوا غوسو راه ils sont imposables. Profit sur opération faite en commun. Les opérations faites en commun, ce qu'on enregistre les gains reçus et les coopérations pour les opérations faites en commun. Exemple dans le cadre d'un groupement d'intérêt économique. غنشرحهم مزيان هادي ان شاء الله لحقاش مازال ان شاء الله غادي نحتاجوها بزاف في لي زيكزارسيس و الكوري ديال لي زيكزامان. بالنسبه لهاد لي زوبيراسيون فيت اون كومون غنشرح لكم مزيان خاصنا نمشيو للبانت. نشرح لكم شنو هو الجروبمون دانتيغي ايكونوميك. يعني مجموعه المصالح الاقتصاديه الجروبمون دانتيغي ايكونوميك. مثلا عندنا واحد 4 ديال الشركات، عندنا 4 سوسيتي. عندنا السوسيتي الأولى، عندنا السوسيتي الثانية، عندنا السوسيتي الثالثة، عندنا السوسيتي الرابعة. هاد لي 4 سوسيتي هما تيعيشوا فواحد لونفيرونمون اون كونتاكت ب4 بهم. هاد 4 ديال الشركات عندهم واحد لو بوزوان اللي هو ديال لو ترونسبور. يعني الشركة رقم 1 سوسيتي سوسيتي اون فاش تبغي تشري واحد لا ماتيغ بروميير ولا مارشونديز ولا كلكو سوا، فاش تبغي تشريها تتعيط لواحد الفورنيسور دو ترونسبور هو اللي تيجيب ديك لا مارشونديز ولا ديك لا ماتيغ بروميير. عاوتاني فاش تبغي تبيع كذلك خصها تعيط لشي فورنيسور واحد اخر باش يدير لا ليفريزون. يعني كاين واحد لو بوزوان توجور لي بوزوان لي كومان ما بيناتهم كامل، وان بوزوان كومان اللي هو لو ترونسبور. يعني كاملين عندهم البوزوان ديال الترونسبور، بوزوان كومان صافي تيتفقوا ب4 بهم بوسك انهم متفقين بيناتهم ب4 وتيأسسوا واحد لو غروبمون دانتيغي ايكونوميك، واحد المجموعه ديال الاقتصاد، واحد المجموعه ديال الاقتصاد، واحد المجموعه ديال المصالح اقتصاديه. هاد المجموعه ديال المصالح الاقتصاديه كل واحد تيساهم فيها بواحد لابار ديالو في الكابيتال، لحقاش هي عندها ان كابيتال، عندها حتى هي تدير الكونطابيليتي ديالها. تيتشاركوا تيأسسوا هاد المجموعة ديال المصالح الاقتصادية. هاد المجموعة ديال المصالح الاقتصادية الهدف من الإنشاء ديالها هو لو ترونسبور. تيشريو إما تيشريو ولا تيديرو لها لوكاسيون إلى آخره ديال لي موان دو ترونسبور، وتيبقاو يديرو لو ترونسبور ديال الشركات ب4. يا إما تيديرو شركات ديال الشركات ب4 وبارفوا تيديرو دي ترونسبور ديال شركات واحد آخرين، يعني دي برودوي. يعني هاد الجروبمون دانتيغي ايكونوميك تيوليو عنده دي برودوي اي دي شارج. هاد الجروبمون دابا هذا تيوليو عنده دي برودوي اي دي شارج. دابا هادوك اللي لحقاش كيقولنا كل واحد مشارك بلاباغ ديالو في الكابيتال. مثلا هادي مشاركة ب50% في الكابيتال، هادي مشاركة مثلا ب20، هادي مثلا مشاركة ب10، وهادي مشاركة شحال بقات 20%. كل سوسيتي ولاباغ ديالها في هاد الجروبمون دانتيغي ايكونوميك، كل سوسيتي ولاباغ ديالها في الكابيتال. ناخدو مثلا سوسيتي دابا هاد الجروبمون دانتيغي ايكونوميك في الاخر تيدير حتى هو لا كونطابيليتي ديالو. الا خرجت لا كونطابيليتي ديالو، الا خرجت لو ريزولتا ديالو بوزيتيف، الا كانت لو ريزولتا كونطابل ديالو الي بوزيتيف يعني بروفي، راه كل شركة تتاخد لابار ديالها في الكابيتال من هاد لو بروفي هذا. يعني الا كان لو بروفي ديالو مثلا 1000، إلا كانت 1000 درهم، غير مثلا إكزومبل نعطيك باش بور فاسيليتي لي كالكول. إلا كان لو بروفي ديالو 1000، هاد لا سوسيتي شحال البار ديالها في الكابيتال 20%، يعني غادي تاخد 200. هادي شحال لابار ديالها 20، حتى هي غادي تاخد 200. يعني على حساب لابار ديال كل شركة في الكابيتال ديال هداك الجروبمون تتاخد لابار ديالها من لو بينيفيس. وكذلك سوا يا اما يكون بينيفيس ولا يكون بيرت، تقدر تكون بينيفيس ولا بيرت على حساب لو ريزولتا كونطابل اللي دار هاد الجروبمون دانتيغي ايكونوميك. كذلك عاوتاني الا كانت بيرت راه كل شركة تتاخد لابار ديالها من هاد لا بيرت هادي. الا كان برودوي تنقولو بروفي سور اوبيراسيون فيت اون كومان، كان عاوتاني كانت بيرت، راه كاين عاوتاني بيرت سور اوبيراسيون فيت اون كومان، كاينه باغمي لي شارج.
المهم هذه هي ليكسبليكاسيون ديال الغروبمون دانتيغي ايكونوميك. وكي كنا قلنا في لو شون دابليكاسيون ديال الياس في الفيديو رقم 2، قلنا بان هذا الغروبمون دانتيغي ايكونوميك راه اور شون دابليكاسيون ديال الياس، ما تتطبقش عليه الياس. تتطبق الياس على من؟ تتطبق على لابارتي ديال لو بروفي في لابار ديال كل شركه. يعني لابار ديال كل شركه في هذا لو بروفي هي اللي امبوزابل. يعني كل شركه تتهز لابار ديالها في البروفي تتكونطابيليزي، هذيك هي اللي امبوزابل، ما تيتامبوزاش لو غروب. هذه هي الديفينيسيون ديال لي بروفي سور اوبيراسيون فيت اون كومون. La part en pourcentage au capital de chaque membre au profit qui est imposé. هادشي كنا قلنا. دابا ندوزو عاوتاني لي روبريز ديكسبلوطاسيون. يعني فاش نقول روبريز ديكسبلوطاسيون تيكون اما روبريز دامورتيسمون ولا ديال بروفيزيون. هاد لي روبريز ديال لامورتيسمون وديال البروفيزيون تنشوفوهم كيفاش تكونستاتاو في لي شارج. الا كانت هاد لا دوطاسيون ديكسبلوطاسيون او زامورتيسمون ولا دوطاسيون او بروفيزيون الا كانت ديدكتيبل، يعني عند لونتربريز ولا عند الشركه عندها الحق انها تنقصها وتعتبرها دي شارج، راه لا روبريز حتى هي امبوزابل. يعني بوسك انا لونتربريز نقصاتها، راه حتى لا روبريز راه هي امبوزابل. والعكس صحيح، الا كانت لا دوطاسيون لي نون ديدكتيبل راه حتى لا روبريز نون امبوزابل. يعني راه ديما لي برودوي تيتبعوا لي شارج، خصني ديما نشوف لا شارج عاد نشوف البرودوي انفيرسيون. دابا إلا كنا قلنا إلا كانت لا دوطاسيون إلي ديدكتيبل، يعني عند الشركة الحق تنقصها، راه لا روبريز إلي امبوزابل. تنقول غيان اسينيالي و غيان انتيغري. إلا كانت غيان اسينيالي فاش تكون لا دوطاسيون إلي ديدكتيبل، تنقول غيان اسينيالي، يعني في الحق لا روبريز إلي امبوزابل. ولا روبريز مادام أنها دايزة في لا كونطابيليتي راه هي امبوزابل. دابا إلا ما كانش هاد لا روبريز إلي ما دايزاش في لا كونطابيليتي و امبوزابل، تندير لا غيان انتيغري. لي برودوي فينونسي كونستيتيو لي غان دو شونج. لي غان دو شونج فوقاش تلقاوهم؟ فاش تكون عندنا واحد لوبيراسيون دارت مع سواء تدار اما مع كليون ايترونجي ولا مع فورنيسور ايترونجي. هاديك لي غان دو شونج الا كانت مثلا الا كانت دارت مع واحد لو كليون، راه تتكون فاش دار مع واحد لا موني لي ايترونجير. الا دارت مع كليون مثلا فاش الاورو تيطيح مقابله مع الدرهم، هنا تتكون لوغمونطاسيون ديال لا كريونس. يعني انه اولي باش انه يخلصني مثلا 20000 درهم غيولي يخلصني ب 30000 درهم. هذيك لا ديفيرونس هي تسمى كان دو شونج، وهذه راه امبوزابل. راه تكون اما هذا لو كان دو شونج تكون اما مع كليون، تكون لونتربريز او كليون، ولا لونتربريز فورنيسور. عاوتاني باغ كونطخ فاش تكون هاد لوبيراسيون ما بين كليون ما بين لونتربريز و فورنيسور، هنا تتكون لا ديمينيسيون ديال لا ديت. يعني اوليو باش انني نخلص هذاك لو فورنيسور ب 30000 درهم، غادي نخلصو غير ب 20000 درهم. يعني علاش؟ لحقاش الدرهم طلع مقارنه مع الاورو، الاورو طاحت القيمه ديالو. يعني هنا كاينه واحد لا ديفيرونس تتسمى الكان ديال لو شونج، راه بيان سور الي امبوزابل. نشوفوا لي زانتيغي كورو اي اوتر برودوي فينونسي، غادي نشوفوا التريتمون ديالهم في هذا لي ديابو اللي جايين. حتى هما ils sont imposables. Les reprises financières et les transferts de charges حتى هما ils sont imposables. Les tantièmes spéciaux reçus. هاد لي طونتييم سبيسيو reçus حتى هما اتعاب، واحد المبالغ ماليه اللي تيتبرساو الاعضاء ديال المجلس ديال الاداره ديال الشركه. علاش المقابل ديال انهم داروا دي ميسيون دون لانتيغي دو لا سوسيتي، يعني داروا واحد المهام اللي في صالح المؤسسه، اللي في صالح الشركه. وهاد لي طونتييم فاش تكون الشركه تسلماتهم وقبضاتهم، يعني ce sont des produits qui sont imposables.